السلام عليكم خويا كرار، صدق كذي كل شوية واجيكم والقاكم معزلين. يا خويا هاي غراضك انت اليوم متسوق وواقعات من عندك مطشرات بالشارع، لان 4 كراتين مال number 1 يعني ب20,000. صدق كذب خويا، وانا جبتهن لك ولدي اللي قون بالشارع مذبوبات، راح اخلي لك اياهم هنا يا اخوي. عليكم السلام، هلا حمودي. صدق كذب حمودي، اوف والله اليوم تلوع قلبه، خابرته بالجملة وتعاركت ويا اخوي، حسباله اخوي هو العامل هنا، عباله هو ضيعحين او باحن واخذ فلوسه الهين، ما اعرف شو اقول. هسه انا راح اخابرهم واعتذر منعتهم، ورحم الله والديك حمود اخوي. حمودي اتمنى تاخذ هاي الكرتونه هديه لان رجعت لي ذني، تفضل. اي والله اخوي رحم الله والديك، بس انا ما راح اخذها كلها. انا ولدي تعرفهم عبوس وحسوني، هاي العبوسي وهاي الحسوني وهاي زوجتي وهاي الي، خدنا بس 4 يا اخوي. هاي الكرتون راح اخلي لك اياه هنا، ويلا مشكورين. الله حمود، الف عافية الف عافية ان شاء الله. هسه هاي الربح مالتها راح لان هو اخذهن، يستاهل والله ما دام شريف وراضع لقمة حلال، رجع لي هذني.